اليوم وليد غادي يغلب جنوب افريقيا بجوج زيرو بجود الله ان شاء الله، والمغاربه غادي يفرحوا غيكونوا فرحانين وكل شيء غيخرج من الزنقه بالفرحه. والله يعاونوا عليا الفرقه، الله يعاونوا وليد، طلب له ينجح النجاح في هذا الماتش هذا. والمغاربه ما يخافوش، راه غادي يتنشطوا اليوم، غاديو نشاط كبير، غيكونوا فرحانين. اش ما نقول لك، انا كنطلب من وليد الله يعاونو على هذا الماتش، يعطيهم جوج زيرو بركه علينا. عندنا فرقه زوينه، عندنا الدراري كيلعبوا، الدراري باقي صغار عندهم لي سفل، فهمتي؟ كنشوف انا الماتش ديالنا ما زولونا حتى واحد، وكنقول وليد الله يعاونو، الله يجعلو يفرح المغاربه. الجمهور المغربي قلت لك انا غادي يخرج كلشي من الزنقه بحال الماتش الاول اللي داز من هنا حتى الراس، ونجيبو لا كوب ونجيبو حالنا.